هلا متابعين. اليوم ما عندنا قصة. اليوم راح نتكلم عن وفاة الملكة إليزابيث الثانية، واللي أعلن عنها قصر باكنغهام في يوم الخميس 8/9/2022، وعن عمر وصل إلى 97 عام. كان سبب وفاة الملكة إليزابيث الثانية هو تدهور صحتها، وكان أثناء قضاء عطلتها بقصر البالمورال باسكتلندا، وعلى أثره أعلنت بريطانيا الحداد لمدة 10 أيام. خلونا هسه نتعرف على شخصية الملكة إليزابيث الثانية، أو صاحبة الجلالة أو السمو الملكي مثل ما كانوا يلقبوها. التفاصيل المعروفة عن حياتها للعامة قليلة كلش، ونحاول اليوم نسلط الضوء على شخصية امرأة جلست على كرسي الحكم 70 عام، وهي مدة كلش طويلة، وصنفت بأطول مدة حكم الحاكم بالعالم. إليزابيث ألكسندر ماريا من مواليد 21 نيسان 1926. ما حد اتوقع أنه إليزابيث بيوم من الأيام راح تتربع على عرش بريطانيا وتحكم هاي المدة الطويلة. ليش؟ لأنه عمها الملك إدوارد الثامن اللي استلم عرش بريطانيا بعد ما توفى والده جورج الخامس، وتم تتويجه بال20 من يناير 1936. لكن بعدها وكم شهر، وتحديدا بال11 من ديسمبر من عام 1936، تنازل إدوارد عن العرش، لأنه قرر الزواج من واليس سيمبسون، وهي امرأة مطلقة تزوجت من 2. الأول انفصلت عنه بالطلاق، والثاني كانت تنوي تطلق منه بعد ما حبت الملك إدوارد الثامن وقرروا الزواج. بعد ما تنازل الملك إدوارد الثامن، انتقل العرش الأخو جورج السادس، وأصبح ملك بريطانيا العظمى، وبهذا صارت إليزابيث الوريثة الأولى للحكم بعد والدها. إليزابيث ومن أول يوم استلمت به الحكم أثبتت شجاعتها وتحملها للمسؤولية، وحتى من كانت صغيرة. فبعام 1939 لما دخلت بريطانيا الحرب العالمية الثانية، تعرضت بريطانيا للقصف الجوي، وكان بصورة مستمرة. فما كان إلا من إليزابيث، واللي كان عمرها بذاك الوقت 16 عام، أنه تدخل الجيش الملكي البريطاني عام 1943، واعتبرت هذه الحرب اختبار، ولازم تثبت أنه هي مؤهلة لإدارة دولة كبيرة مثل بريطانيا العظمى. تركت إليزابيث القصر الملكي عند الحرب العالمية الثانية، ولبست الزي العسكري، وانضمت لمجموعة نساء بريطانيات حتى تصير سائق وخبير ميكانيك وتساعدهم بالمجهود الحربي. تزوجت الملكة إليزابيث من الأمير فيليب دوق أدنبرا بعد ما تمت ما بينهم رسائل متبادلة ومن الطرفين، واعتراف إليزابيث أخيراً بحبها للأمير عام 1937، وكانت بوقتها جداً صغيرة، يعني 11 أو 12 سنة، وقرروا الزواج. لكن العائلة الملكية ووالدة الملكة إليزابيث تحديداً ما كانت موافقة على الزواج، لأنه الأمير فيليب أصله مو بريطاني. وتزوجت من الأمير فيليب عام 1947 بعد قصة حب طويلة، لدرجة أنه وفاتها إجت بعد 1 و5 أشهر من وفاة الأمير فيليب. تكونت أسرة الملكة إليزابيث من أولادها الأكبر هو الأمير تشارلز اللي أصبح ولي العهد الملكي، وبعدها الأميرة آن والأمير آندرو، وأخيرا الأمير إدوارد. توفى والد الملكة إليزابيث عام 1952 لأنه كان مريض. بعدها توجت إليزابيث على عرش بريطانيا في 2 من حزيران 1953. تم تتويجها بحفل جدا ضخم حضر الملايين، ونقلته شاشات التلفزيون لأول مرة. بحكم إليزابيث لبريطانيا ساد السلام، وزاد نفوذ بريطانيا عند الدول، وأحوال البريطانيين تغيرت للأفضل. لكن على الرغم من الأحوال الجيدة، إلا أنه العائلة الملكية تعرضت أثناء حكم الملكة إليزابيث لتهديدات بالقتل
أكثر من مرة، وأيضا تعرضت لمحاولة اغتيال. فبعام 1981 تعرضت لمحاولة اغتيال بإطلاق رصاصة من واحد من الجمهور اللي حضروا عرض عسكري بعيد ميلادها الرسمي. أيضا بعام 1979 عم زوج إليزابيث فيليب تعرض لعملية اغتيال بتفجير عندما كان بسفرة على اليخت مع عائلته عند الساحل الغربي بإيرلندا. هذا التفجير أدى لوفاته وهو مع 3 من الأسرة الحاكمة اللي كانوا معاه بالقارب، وكان الجيش الإيرلندي هو المسؤول عن التفجير، وباعتراف صريح لأنه كان معارض للحكم ببريطانيا. وأيضا تعرضت الملكة إليزابيث لمحاولة اغتيال داخل غرفة نومها قصر باكنغهام بعد أن دخل رجل غريب للغرفة، وأعلنوا أنه كانت الملكة الحالة بالغرفة والأمير فيليب غير موجود عند وقوع الحادثة. طبعا الصحافة بدأت تتكلم عن توتر العلاقات الزوجية داخل القصر الملكي. فبعام 1992 الأمير تشارلز انفصل عن الأميرة ديانا بعد مشاكل كثيرة، وبنفس السنة انفصل الأمير أندرو ابنها الأصغر بعد زواجه من سارة فيرغسون اللي كانت منتجة أفلام. سبب الانفصال كان إنه سارة كانت تخرج مع أكثر من رجل عندما كان زوجها مسافر اللي كان يعمل بسلاح البحرية. بعام 1997 الأميرة ديانا توفت بخبر صادم، واللي كانت محبوبة من الشعب البريطاني وشعبيتها جدا كبيرة داخل بريطانيا لدرجة أنهم كانوا يسموها أميرة الشعب. الوفاة كانت غامضة، والحادث كان حادث سير بباريس. وبعد أسبوع من الحادثة قدمت الملكة إليزابيث نعي للأميرة الراحلة ديانا بعد أن انتقدوها بشكل كبير، واتهموها بعدم رغبتها أنه تجعل جنازة الأميرة ديانا زوجة ابنها السابقة جنازة ملكية. تم إنتاج أفلام هواية تتكلم عن الملكة إليزابيث، لكن الحقيقة هي شخصية ما تحب الأضواء، وتحب تربية الحيوانات وقراءة الروايات البوليسية، وأيضا كان عندها هواية مشاهدة مباريات المصارعة من على التلفزيون. كان للملكة إليزابيث مميزات، إنه هي تقدر تسافر وتدور العالم بدون جواز سفر، وأيضا إنه هي الشخص الوحيد ببريطانيا اللي يسوق بدون رخصة قيادة. الملكة كانت تعتمد على الشفرات وهي تتكلم مع موظفيها، فحركاتها وحتى ألوان ملابسها كانت ترمز لشيء هي تريده. مثلا إذا نقلت الجنطة من إيد لإيد، هذا معناه أنه هي تريد أحد الموظفين يتدخل ويقاطع لقائها الرسمي. وإذا خلت الجنطة على الأرض، فهذا يعني أنه هي مو مرتاحة باللقاء. وغيرها من رموز هواية وإشارات اعتادت الملكة أنه تتواصل مع موظفيها من خلالها. خبراء بشؤون العائلة الملكية أكدوا أنه حتى ملابسها تحتوي رموز. فأثناء استفتاء الخروج من الاتحاد الأوروبي عام 2017 لبست قبعة تشبه ألوانها ألوان علم الاتحاد الأوروبي. نجي على التغريدة اللي تم نشرها عام 2021 واللي تنبأت بوفاة الملكة إليزابيث وبنفس توقيت وفاتها. تم نشر التغريدة العام الماضي، وكان تنبأ شخص مجهول اسمه جو بوفاة الملكة إليزابيث. وهذه التغريدة أثارت جدل كلش كبير واستغراب بالأوساط الشعبية، وخاصة بعد ما توفت الملكة بنفس الموعد اللي تنبأ بها الشخص المجهول.